اخوتي اخواتاتي، صباح النور، السلام عليكم ورحمة الله. فين ما كنتو نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بعد هاد لانتروداكسيون هادي غادي نتكلم لكم شويه على بروكسل. هاد المكان اللي كتشوفوه هو لا غران بلاص دو بروكسل، اللي هي الساحه ديال بروكسل. فاللي جا لبروكسل وما زارش هاد الساحه هادي بحال الا ما جاش لبروكسل. هادي اون كيلكو سورت بحال جامع الفنا. اللي مشى لمراكش وما زارش جامع الفنا بحال الا ما داش مراكش نهائيا. هاد الساحه كيقولوا بلاشكا بلي هي بلاشكا كيقولوها الناس كاملين بلي اجمل ساحه في العالم. بطبيعه الحال كل واحد الفكره ديالو، كل واحد النظريه ديالو، ولكن كتبقى يعني من الناحيه المعماريه بلاصه من داك الشيء رفيع. هادو الكوتشيات ديال بروكسل. الو هنايا يقدر تستقل الكوتشيات كنظن بمبلغ ديال 50 اورو تقريبا. كيجيبوا بك نص ساعه ديال الطريق. 50 اورو هي 500 درهم، 10000 ريال، ويجيبوا بك ساحه يجيبوا بك دوره ماشي ساحه في بروكسل كامله. الوغ هنا لوتيل دو فيل، يعني اللي كيبغي يتزوج في بروكسل كيجي لهنايا. هاد الزنيقه الصغيره كتدي المانكن بيس، اللي هو الطفل الصغير اللي كيدير بيبي، اللي بروكسل معروفه به. هذا اوتيل اميغو اللي كان سجن في الماضي وحولوه لاوتيل فخم 5 نجوم اللي جاي على ظهر كوميساريا سونترال. هذا سي ان ماغازان دو غوفر، لو غوفر اللي معروفه بهم بروكسل. دايوغ كاينه لا غوفر دو لييج و لا غوفر دو بروكسل. لييج اللي هي مدينه تانية في بلجيكا. بلجيكا معروفه بالرسوم ديالها بحال كيما معروفه بلي غوفر، معروفه بالرسوم بحال تانتان، بحال لا بوند ديسيني. فبروكسل عاصمه من العواصم ديال العالم في لا بوند ديسيني. هذا لو مانكن بيس اللي هو طفل صغير كيدير بيبي، واللي جا لبروكسل كيما قلت لكم وما تصورش معاه بحال تا الا ما جاش لبروكسل. كاين واحد 4 ولا ديال لي مونيمون في بروكسل اللي خص ضروري بلا ما يزورهم. لا غران بلاص، مانكن بيس، لاتوميوم اللي شفتو في الاول ديال الفيديو، و لا كوميسيون اوروبيان نقدروا نزيدو عليها 5 كونتونير. هاد الخمسه ديال الاماكن الا جيتو لبروكسل ضروري تشوفوهم. كاين في بروكسل معروفه بالشوكولا، فبلجيكا وسويسرا كيتنافسوا على شكون اللي هو الاول في الشوكولا. هنايا لي بوس ديال سايتينغ، فاللي جا لبروكسل وما عندوش الوقت، عنده ساعه ولا جوج، كياخد هاد لي بوس كيجيبو به دوره في المدينه. بروكسل فيها بزاف ديال لي تيراس، بزاف ديال لي كافي، بزاف ديال لي ريستورون. فإلا جيتو تشوفوه بعينيكم، يعني فين ما مشيتي كاينه قهوه، فين ما مشيتي كاين ريستورون، فين ما مشيتي كاين موزي. كاين بزاف ديال لي موزي، كاين موزي دو شوكولا، كاين موزي دو لا بوند ديسيني، كاين موزي كلشي، كل اي حاجه تقلبك، موزي دو لا بيير. كاين بزاف ديال لي موزي دا ما حضروليش في العقل، مي كاينين بزاف. هادي غالري سان توبير كيسميوها غالري د لا غين اولا غالري دو روا، حتى هي جات حدا لا غرون بلاص. غالري زوينه، يعني اللي بغا يدير فيها الشوبينغ، رغم انها غاليه شويه مي تنزو فيها زوين. هذا ستا ماغازان شوكولا، وهاد التجاره ديال الشوكولا ممشيه بزاف بزاف، بحال التجاره البلاغي مثلا في جامع الفنا. ففين ما مشيتو في الوسط المدينه غادي تلقاو دي ماغازان شوكولا. هذا الماغازان ديال بيير ماركوليني اللي هو احسن شوكولاتي في بروكسل، في بلجيكا وفي العالم. الشوكولا ديالو غالي شويه، مي المذاق ديالو متميز.
هذا ستا ماغازان من هادوك لي ماغازان اللي كاينين في لاكالغي. هاد الصورة حدا لا كاتدرال سان ميشيل. هادي الصورة ديال طاكسي من طاكسيات بروكسل. غادي تلاحظوا انه فين ما سافرت لشي بلاصة غادي نصور لكم لي طاكسي، لانه كنظن ان كل مدينة عندها نوع ديال الطاكسي الخاص بها والرسم الخاص بها واللي كيميزها على المدن الاخرى. هادي لا كوميسيون اوروبيان، يعني فرع ديال البرلمان الاوروبي، ومن هنا كيمشيو وكيداروا القرارات المستقبل ديال اوروبا كامله. هنا كيجتمعوا الرؤساء والوزراء باش ياخذوا قرارات فيما يتعلق في المستقبل ديال اوروبا، ومن هنا كيتشرعوا القوانين اللي كيسيروا اوروبا باكملها. طبيعة الحال بزاف ديال الناس وبزاف ديال البلدان ماشي البلدان، بزاف ديال الناس اللي كيمثلوا البلدان مستقرين ببلجيكا حيت خدامين مع السوق الاوروبي. هذا سان كونتنير اللي كنت تكلمت لكم عليه اللي هو معلمة اثرية، كاين تحت منه واحد 3 ديال لي موزي. لو موزي دو لوتو اوتوور اللي فيه السيارات نوع جديد، وحداه ان بارك دو سان كونتنير، اللي هذا ملي كيكون الجو زوين الناس كيخرجوا كيتمشاو كيجيو يديروا دي كور كوليكتيف ديال لا زومبا ولا ديال لا دونس ولا كيديروا دي بيكنيك. تقدروا تلاحظوا ان بحكم ان بروكسل العاصمه ديال اوروبا كيتنوع الاجناس، الناس مخلطين كل بلاد، وبحكم السوق الاوروبيه المشتركه، بحكم الناتو اللي هو الحلف الرئيسي اللي كاين السياج ديالو في بروكسل، ومؤسسات اخرى اللي اتخذت من بروكسل المقر العام ديالها ولا المقر المركزي ديالها. فكاين بزاف ديال الناس اللي جايين من بزاف ديال البلدان باش يخدموا في بروكسل، كيساهموا في الاقتصاد ديال المدينه. ولهذا التمييز العنصري ما كاينش. فاهم؟ كاين اللي غادي يقولوا بلي كاين، انا كنقول الانسان الا كان محترم راسو يعني وما كاين غير ناس غوبروشي ما كاينش اللي يهضر معاه. الا كنتي كتبع القانون وكنتي محترم نفسك غادي يحترموك الناس. طبيعة الحال كما كيقولوا بالعربيه اللي دار راسو في النخاله سي نورمال غادي ينقبوه الدجاج. انا بعدا على كل حال ما عمرو وقع ليا شي مشاكل، يعني اللي نقدر نقول انني كان تما تمييز عنصري. فين ما درتي راسك غادي تلقاه. هادشي اللي كانت يعني الانسان كيتمتع بنفس الحقوق ديال بلجيكي اللي مولود وزايد ابان عن جد في بلجيكا. ما كاينش اختلاف. بلد القانون كيطبق على الجميع. اي دونك هنا لو بارك اللي قلت لكم لهيه في لو فون كاين لا كوميسيون اوروبيان. هاد البارك زويون، كاين بزاف الناس ديال لا كوميسيون ملي كياخدو لوغ دو ميدي ديالهم كيخرجوا لهاد البارك باش يتغداو، باش يديرو بتي بيكنيك ويعاودوا يرجعوا للخدمه ديالهم. كما كتشوفوا لي غازون دائما خضر هنا، حيت بلجيكا بلاد ديال الشتاء دائما وابدا. الا دازت يومين ولا 3 ايام ديال الحراره، عفوا 3 ايام ديال الحراره كيتبعها سيمانه ديال ولا 10 ايام ديال الشتاء، حقاش المناخ ديال البلاد داير هكذاك. يعني هما ما يقدروش يعيشوا مثلا يكون يجي عندهم الجو ديال مراكش على سبيل المثال، بما اننا ودينا بمثال ديال مراكش، فالناس يموتوا حيت ما مولفينش بالحراره نهائيا. وزايدون كاين بزاف ديال لوميديتي في بلجيكا، فإلا جات الحراره بزاف سيتوفون، داكشي كيأثر سلبا على بلاد.
هذا المركز ديال السوق الأوروبية، البرلمان الأوروبي عفوا. هذه لونطري برانسيبال. هذا القصر الملكي. الملك عنده جوج ديال القصور في بروكسل. هذا القصر هذا وقصر تاني اللي كاين حدا لاطوميوم. لاطوميوم هو المعلمة الأثرية الأولى اللي باينة في هاد لا فيديو. هادي غو د لا ريجونس، يعني غير حدا على ظهر القصر الملكي. هادي محكمة ديال بروكسل في هاد الساحة اللي كتسمى بلاص بولاخت. ودابا خوتي باش نساليو هاد الفيديو هادي غادي نمشيو في هاد لافوني دو تيرفورن سميتها، واحد من إلا ما كانش عاد أرقى حي في بروكسل اللي ساكنين فيه بزاف ديال الدبلوماسيين وبزاف الناس إلا باس عليهم. دونك هاد افنيو دو تيرفورن غادي تدينا لو بارك د لا ووليو. بروكسل معروفة بلي بارك ديالها، فيها بزاف ديال لي بارك، وواحد من أجملهم هو هذا ديال بارك د لا ووليو. كما كنت كنقول لكم، ملي كيكون الجو مزيان كيخرجوا الناس يتنزهوا يديروا شويه ديال السبور، وبطبيعة الحال كاع هادشي كيكون في الاحترام التام للناس بيناتهم. من غير هاد البارك هذا كاين واحد البارك اخر كبير سميتو بوا د لاكوم، حتى هو تقريبا نفس الشكل غير الاخر حدا لا فوغي دو سواني، اكبر غابة في بلجيكا. فوالا خوتي، الدورة ديالنا جبناها. ما تنساوش الى عجبكم المضمون تسبسكرايب وديروا جيم وتصيفطوا لي دي كومونتير. شكرا.